يا جماعة اللي هناك دي شنطة عربيتي مفتوحة، ده سقف عربية تانية عايمة. اتوبيس اصبح اتوبيس نهري، اتوبيس غرق، اتوبيس نهري. بلعات المجاري عامله نافوره في الشارع. معرفش يطلع ولا ايه؟ هو هيرجع هو كده احسن. هو رجع؟ لا شكله هيرجع. لا هيقف بقى يا جماعه. هو يلف واحد عشان اعمل كده. بقول لك ولا مريم الجمعه دي كده. طب الدنيا اللي ورا عامله ايه بقى؟ المايه اللي نازله تحت دي ورا ليه؟ هنا اللي حتى عند بتاع فوق المنطقه ان شاء الله. والله ولا حاجه ما تشوفش انت والله المطر المنظر ظبط فيه بس انا من غير اي حاجه سرده، بس هو غلط علينا الميه دي. طبعا ما بيشتغلش النهارده خالص خلاص ليه بقى؟ ربنا يستر علينا بقى. لا هو ان شاء الله تقعد لحد ما ينشف ما يشتغل ولا بصراحه خدنا معانا خدنا جوه كده هو مش هينزل العربية، مش هينزل العربية. عارف ايه اللي يروح فيه؟ هو يلف وشه المفروض يلف المفروض يلف ويروح. الناحية التانية هيجي فوق داخل في المنطقة هو عمال ما ينزل يقفل الباب يكون عمل يا جدعان المية دي سهول هذا الماء اللي بتبركن ده يا رضا اجي فين الساعة يا رضا اشكال وسخة على الصبح. لسه قايمين من النوم. حد صحيكم يقول لك لا بنغرق بره يا الله شو الحمد لله انا متوحد بس بص بتصور امطار عاوز بتصور محمد كنت بيصور لي طفل فلاش يلا الله اكبر حاجه بس ابو جاي خير يا جدعان خير يا باشا ما عادش معايا اي هدوم الشتاء هنا يا كريم الحمد لله رد انت رايح قاعد تصبير هتغرق بينهم يا راتي يا سنة سودا. شايف البركن؟ ايه؟ شايف البركن؟ انزل في الميه والله انزل. هو التليفون مش جايب مطر يعني يا رب هو ما جايب احمر مو زي المويه اللي بتجري دي. يا نهار طين شوف شايف الفيل زي ما يكون يعني العمل بيغسل ايده. لا زي ما يكون فتحت على شركة شرائي اوعى كده افتح الشباك اوعى كده. ما فتحش الباب تعال ناخد دي سلفي. سلفي محمد سوفي. محمد سوفي وشاهي. انا كنت فين؟ هما دخلوا؟ حتى سيلفي سوفي رايح.
يا عم سيلفي ايه يا محمد بتصور ايه؟ مش مباشر يا محمد التليفون اصلا دي مش دي. ما خلوش يخشوا يبكوا الهبدان اللي جوه. هو كده لما يغيبوا حاطط الجردل دي يعني ازدرت ولا بتشتي وبعيد عن الجردل تشوف. الله على الفرح. فضحتنا في التجمع يا حماد. بص المايه حاجه هنا ازاي تاني. بص كبر شويه. شوف محمد صوفي كتب مرحبا. الله وقف حلقه شوف. مرحبا يا صوفي ودوقت مرحبا ولا حزبني. يا مرحبا يا مرحبا والله كده مرحبا ابو بيشاهد. استنى نام يا اشرف يا عيد. بتعمل ايه عندك يا اشرف يا عيد؟ نام يا اخوي. سيول التجمع الاول نام. اسماء احمد سعد عبد الحميد الشيخ. يلا خش نام يا سعد. لا نمت عليك حيط. انت يا ابني ما تنام بالنضاره بتاعتك دي. يالا بتعمل ايه دلوقتي؟ يا لهوي يمه. حي رضا تيجي ننزل هناك يا انت. انزل لك يا التليفون يا عم ميه. مش هيعمل يا جريد. ان شاء الله. تعالى والله تعالى. هو يا غير احكي لنا يعني ادخل شطف تاني. ايه؟ وادخل شطف مش هنشطف مفيش اصلا. ازاي يا عم؟ الميه دي حلوه بالله عليك تعالى. انا نازل بالكلسون. بالله عليك تعالى. بالله عليك تعالى. هو بس كده. بالله عليك. كبر يا شكرا. وقالك يا كده والله علينا حدودنا والله العظيم وتنشف والله تعالى. مش نازل عمرك في حياتي. مش طلع بره انت عبيط. انت بتعمل ايه يا حماد؟ تغسل وشك. فعلك كده عبدي وده محمد شكري. ده محمد شكري. ده عبيط. هو بيعمل ايه العبيط ده؟ وهيخش الشقه كده وهيخش الشقه كده برجليك كده. يا عم هو نزل الشارع جاي. ما تتمناش بقى يا كريم. الشقه طاهره. احنا مش هنفتح حماده الساعه 10:30. حلو كده يا رضا اسكت. حماده الساعه 10:30 ورانا مصالح ونص. ده الصالح يا طب في مجال التاخد ده كله ولا ايه؟ والله على العمايل. والله الدنيا هتبوظ كده. ماشي يا ابني. سابق في البيع المباشر.